اليوم من شق رقم 7: هل يمكن تقديم إثبات أكيد يقطع الشك باليقين بأن الله موجود؟ هل يوجد أي إثبات لوجود الله؟ طبعاً إذا حكيت لك إنه ما فيش إثبات لوجود الله رح يخف عقلك، وأنت عقلك عندي غالي فبدي شيء يخف. لكن الحقيقة هي يا أستاذ الكبير أنه لا يوجد أي إثبات لوجود الله. قبل ما تفكر إني ملحد وتروح تنادي لي ابن عمك الدارس هذا الموضوع كويس عشان يجاوبني، خليني أحكي لك إنه أنا تابع ليسوع المسيح ومصدق إنه يوجد إله. هيك تمام يا باشا، رضيت؟ أنا مشكلتي مش مع فكرة وجود الله، مشكلتي مع الطريقة اللي أنت صغت فيها سؤالك وسألتني إياه. أنت سألتني هل يوجد أي إثبات لوجود الله، وأنا بجاوبك مع أني مقتنع أنه يوجد إله إلا أنه لا يوجد أي إثبات. أنا متوقع إنه الكلام اللي عم بحكي لك إياه عم برفع عندك مستوى الأدرينالين وعم بكون في داخلك خليط من مشاعر الهلع. بس خليني أحكي لك إشي، أنا هون عشان أريحك مش عشان أتعبك، فبدي إياك تروح تجيب كوباي وتصب فيها شوية شاي وتخليك معي بالفكرة الجاي تربت التاي. كلمة إثبات هي كلمة فيها شوية مشاكل. هاي الكلمة بتعني إنك تعطي دليل بيقطع الشك باليقين وبينفي أي احتمال حتى لو كان صغير جدا للتشكيك في صحة الكلام. اسمح لي إني أحكي لك إنه هاي مش أفضل طريقة للتفكير في موضوع وجود الله. قضية وجود الله قد تكون أعظم قضية ممكن لأي إنسان إنه يناقشها، لكنها مثل معظم قضايا الحياة العظيمة يستدل عليها بالدليل ولا تثبت إثباتا. هذا بيعني إنه قضية الله مستندة على أدلة متنوعة، وهاي الأدلة لما بتجمعها بعضها على بعض بتكون عندك معتقد متين يمكن الاعتماد عليه. الأدلة هاي بتخلي الاقتناع بوجود الله عقلاني ومعقول أكثر من الاقتناع بعدم وجوده. يعني بلغة الشارع بتحمل الإيمان في الله كموقف فكري أقوى من الإلحاد. أنت مش بحاجة لأي إشي يثبت لك وجود الله بنسبة 100%. الإشي اللي أنت بتحتاج إله هو أدلة قوية ومنطقية تستدل منها على وجود الله. خليني أحكي لك إياها من الآخر. مفهوم الإثبات المطلق هو مفهوم لا يمكن تطبيقه. أنت لا يمكنك إعطاء إثبات ينفي الشك بالمطلق إنه العالم الخارجي اللي بتحس فيه وبتشوفه موجود. سمعتني صح؟ حواسك من شم، سمع، نظر، لمس لا تثبت بأي شكل من الأشكال إنه العالم الخارجي موجود. بس كيف إذا أنت حاسس وشايف وشامم وضايق، كيف يعني مش موجود؟ الفيلسوف الأمريكي هيلاري بوتنام في كتابه Reason, Truth and History بيتكلم عن تجربة فكرية اسمها Brain in a Vat. بتحكي هاي التجربة الكلام التالي: تخيل إنه في عالم مجنون أعطاك مخدر وعمل لك عملية فيها سحب دماغك وجهازك العصبي كله من جسمك، يا ساتر، وحطه في سائل متكون من كل العناصر الغذائية اللي بيحتاجها حتى يضل عايش، وراح شبك كل أطرافك العصبية على كمبيوتر كبير بحيث إنه كل منطقة في الدماغ صارت تستقبل نفس الإشارة اللي كانت تجيها من العضو اللي كان مرتبط فيها. فمثلا الفيجوال كورتكس تبعك صارت تجي إشارات بالضبط زي اللي كانت تجي من العين، ومن خلال العصبي السمعي تدخل إشارة زي اللي كانت ترسلها إذنك لدماغك، وهيك أرسل لكل مكان في دماغك نفس نوع الإشارة اللي كانت تجي من العضو اللي كان مرتبط فيه. وابتدى من هذيك اللحظة بتنفيذ خطته الجهنمية في إنه يوهمك إنك عايش بعالم حقيقي، فكل إشي بتحسه وبتشوفه وبتشمه وبتلمسه هو عبارة عن إشارات من الكمبيوتر. أصحابك اللي بتطلع معهم، الوجه السينمائي اللي عم بتشوفه هلا، كل هاي مجرد إشارات متناسقة مع بعض عم برسلها الكمبيوتر لدماغك حتى يوهمك أنك عايش في عالم حقيقي. أنك لا تستطيع إثبات أنك هلا مش دماغ مشبوك على كمبيوتر في مختبر عالم مجنون. ما عندكش أي إثبات أنه العالم الخارجي اللي عم بتشوفه وبتحسه حقيقي. هذا الاستنتاج مرعب وأدركوه الفلاسفة من زمان، لكن حتى وانت ما عندكش أي إثبات أنه العالم الخارجي حقيقي، أنا وياك منعيش كأنه العالم الخارجي فعلي وحقيقي، لأنك مصدق أنه مديرك في الشغل اللي منكد عليك عيشتك حقيقي، وأنه صاحبتك اللي بتشتري لها وردة في كل مرة بتشوفها حقيقية، يا رومانسي أنت، وأنه رصيدك في البنك حقيقي. هلا ممكن يكون قليل لكنه حقيقي. الفيلسوف الفرنسي رينيه ديكارت سنة 1644 كتب كتاب شهير اسمه Principles of Philosophy، وفيه كتب جملة تكاد تكون مشهورة أكثر من نانسي عجرم: أنا أفكر، إذن أنا موجود. لكن هل تعلم إنه ديكارت كتب هاي الجملة لأنه أدرك إنه يمكنك إنك تشك في كل إشي. الإشي الوحيد اللي لا يمكنك الشك فيه هو عقلك الذي يشك. لكن إذا أردنا أن نطبق المذهب التشكيكي اللي بيحكي إنه بدون أي إثبات قاطع لا يمكنك تصديق أي كلام، أنت لازم تشك في وجود العالم كله من حولك. لذلك يا سيدي الكريم، طلب الإثبات القاطع طلب مش صحيح. عشان هيك ما تتوتر لما بحكي لك إنه ما فيش إثبات
على وجود الله، لأنه في الحقيقة ما فيش إثبات إنه الحياة اللي أنت عايشها حقيقية. هلا ممكن واحد من اللي عم بيحضروا هاي الحلقة يحكي إن أنا قاعد عم بتهرب من الإجابة، ممكن يحكي إنك أنت إذا ما نازل فينا لا يوجد أي إثبات، لا يوجد إثبات. لا، في إثباتات، العلوم فيه إثباتات. فمثلا العلم أثبت إنه الأرض كروية، وأثبت إنه الكائنات تطورت عبر مئات ملايين السنين، والعلم أيضا أثبت إنه في جزيئات أصغر من الذرة وأصغر من النواة اللي داخل الذرة. فليش ما يكون في إثبات لوجود الله؟ أنا كنت متوقع هذا النوع من الرد. أعطوني فرصة إني أرد على هذا الاعتراض. في العلم لا يوجد أي إشي اسمه إثبات. لا يا أخي، أنت قاعد عم تحكي حكي كبير. صدقني إني عم بحكي لك الحقيقة. جامعة UC بيركلي الأمريكية، واللي تعد من أفضل الجامعات في العالم، أصدرت ويب سايت لطيف فيه بتحاول تصحح مفاهيم خاطئة عن العلم وطبيعته. وفي واحدة من المقالات بيقول الويب سايت الكلام التالي: The concept of proof, real absolute proof, is not particularly scientific. مفهوم الإثبات المطلق لا ينتمي للعلم. كلمة إثبات بمعنى الإثبات المطلق تستخدم أحياناً في المقالات الصحفية والأفلام الوثائقية اللي بتحكي عن العلم، لكن في الحقيقة مفهوم الإثبات زي ما حكينا قبل شوي هو مش مفهوم علمي على الإطلاق. الإثبات المطلق اللي لا يمكن الشك فيه موجود فقط في علم الرياضيات وعلوم المنطق. فمثلاً إذا حكينا كل رجل أعزب هو رجل غير متزوج، هذا إثبات مطلق لا يمكن الشك فيه. 2 زائد 2 يساوي 4، هذا إثبات مطلق لا يمكن الشك فيه. المثلث له 3 أضلاع، هذا إثبات لا يمكن الشك فيه. لكن هذا النوع من الإثبات مستحيل في باقي الأمور المهمة. عشان كل هاي الأسباب فكنا من كلمة إثبات، وحسك عينك تحكي لي اثبت لي إنه الله موجود، لأنك لو حكيت لي هيك راح أحكي لك. حابب أختم هاي الحلقة بفكرة صغيرة تريحك وتطمنك، لأنك غالي عندي. الأدلة كما نقرأها اليوم ترجح وجود إله، فبديك تطمن وترتاح. ترقبوا حلقتنا الجاي بعنوان القضية الكبرى، فيها رح نستعرض الأدلة الكبيرة على وجود خالق. لكل مشاهدينا، لو حبيت هاي الحلقة اعمل لايك، لو ما حبيت هاي الحلقة اعمل ديسلايك، لكن في الحالتين اعمل سبسكرايب، لأنه ممكن تيجي حلقات في المستقبل تعجبك. نشكركم على حسن متابعتكم، ونراكم في الحلقة القادمة.